اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا مزيان، كلشي بخير. فالسيمانه اللي فاتت كنت درت واحد الفيديو على يعني على ليستوار القديمه ديال 2012 2013 فاش كانوا جاو الدراري لساسكاتشوان. كي درت واحد لا فيديو وفيه جوج ديال لي فيديو، اللحظات ديال اللي وصلوا، الفيديو الاخر اللي كيهضر على المشكل. فيديو ما عجبش شي دراري اللي هما يعني ما بغاوش الموضوع يتطرح في يعني في اليوتيوب، وربما تبان الصوره ديالهم وداك الشيء. فاضطريت انني نحذف الفيديو، حذفت غير النص ديالو، فاش غادي نوصلوا للمطار وغادي نستقبلوهم غادي نخليه، غادي تشوفوه من بعد التقديم هذا. فباش يعرفوا الدراري بان هادشي ما كانش فيه اللعب، هذا كان مشروع كانوا غادي يخدموا عليه، وكان غادي يمشي بعيد. يعني لولا شي ناس الله يهديهم بهذيك العقليه كما هضرت في الفيديو ديك، شافوه مجموعه من الاصدقاء، ديك العقليه ديال انا ومن بعد الطوفان. لما غتشوفوا هذا الاستقبال وهذا كيفاش طلقت لهم الشركه، وكيفاش صوروهم بالاخبار في راديو كندا، في التلفزيون الكندي، وكيجي واحد في الاخر كي يعني نون كاليفي، لا لغه لا حرفه لا حتى شي حاجه. وصلت مسقط في البيرمي 3 المرات، لا تلاقى مع شي مغاربه تما عمروا لي راسو قالوا ليه كندا بلاد الحقوق وهادي. حاول تدعيهم، راه غادي نعطيوك شي فلوس يعوضوك بها، وخذ فلوس ورجع للمغرب. شو الناس جابوك وصرا لك فلوس وطياره والوطيل وفورماسيون، ناض في الاخر دعا الشركه. هذا هو اللي تسبب في المشكل. يعني انا كنت خديت الفيزا وما جيتش، واحد الدري اخر زوير حتى هو خدا الفيزا وما جاش بسبب هذا. عند الباترون تعصب، طلع ليه الدم، عيط القنصليه في المغرب، قال له هذوك جوج ديال الشيفورات اللي باقيين تما سي انولي. علاش؟ راه واحد مغربي هنا دار ليا ودار ليا ودار ليا، جميع الجنسيات جبتهم، عمر وقع لي شي مشكله. ماشي انا كنطيح من المغاربه ولا شي حاجه، غير هذا يعني دار مشكل. تدعي الناس اصاحبي، مقديتيش الساكك الزبالي سك الطياره وزيد بحالك. لاش داعي الناس؟ وصل معاهم المشاكل، وصل معاهم الوسخ، خليتي صاحبك كي اوميرديو فيه تما، حرتو عليه الشوك، عام وما عاطينو لافاج والكريسه حتى كاميون باش يعطيو ليه. علاش؟ بسبب واحد شنو دار ليه. يا باش توصلكم الفكره مزيان. الانسان اللي مشى لواحد البلاصه فكر داك اللي غادي يجي من وراك، ماشي تقول راه كاين غير انا صافي. هذا درنا معاه ودرنا ليه عقلو تاعنا، في الاخر دار مشكل. داك العقليه ديال اللي المره الاولى باغي غير يجي، ومني جا هنا برك كيضحك على الناس. تما ساقط في البيرمي 3 المرات ما جيبوش، وكتهضر اسكت. ناس دوزو البيرمي المره الاولى جابوه. السوقان بعدا ما سقطوش فيه كاع، لا سؤالات لا سوقان لا حتى شي حاجه، ودرتي مشكل للناس. هذا هو. المهم خليكم مع لا فيديو، ملي تشوفوا لا فيديو من بعد لا فيديو اللي طاحت لي شي حاجه في بالو، اللي بغى يقول شي حاجه يتخيل معايا. شوف يعني ربما نتوما غادي تشوفوا الفيديو غادي تعصبوا. فما بالك اللي كان عايش وسط هاد المعمعه هادي ولا. يعني شوفوا لا فيديو، يعني اللي دارت لي شي حاجه في راسو خليها كومونتير ولا صيفط لي ميساج ولا. هادشي اللي كاين. النص الاخر ديال المشكل يعني تنتشاور مع الاصدقاء وداكشي، ممكن نطرح الفيديو الاخر. يعني باقي كنهضر مع الدراري وداكشي، ربما ما تقدر تجرح حتى شي واحد انسان ما باغيش يبان ولا كذا ولا هادي، ربما عائلته يشوفوا صورته ولا شي واحد صاحبه ولا كذا ولا هادي. انا من حقه، انا هادو جاو معز من الفيديو. انا مثلا باش غنديرو هنا ما كانتش الموافقه ديالها، ما يمكنش لي غادي ندير هاد الفيديو انا نلوحو انا تسرعت ربما المره الاولى خديت الموافقه ديال وحدين ما خديتش الموافقه ديالهم، ولكن من بعد انا خدام على هادشي هذا. ومن بعد نطرح لكم واحد الفيديو مزيان ان شاء الله تشوفوا فيه المشكل كامل، تشوفوا فيه لي ديتاي كاملين. شوفوا لا فيديو
وكما قلت لي طاحت لي شي حاجه في راسي وخليها كومونتير. هادشي اللي كاين، الله يهدينا. Les employeurs de la Saskatchewan à court de main-d'œuvre qualifiée auraient tout avantage à se tourner vers les travailleurs étrangers francophones. C'est du moins l'avis d'une agence de recrutement de Regina. Depuis 2 ans, l'entreprise a aidé une centaine d'immigrants francophones à s'installer de façon permanente en Saskatchewan. Pascal Bouchard. Youssef Zedi, un francophone originaire du Maroc, met le pied en Saskatchewan avec l'espoir d'une vie meilleure. Lui et 4 autres Marocains arrivés sur le même vol viennent d'être embauchés par une compagnie de transport de la province, avec des conditions supérieures à celles de leur pays. Au Maroc, c'est dur. Notre métier, c'est un peu dur de vivre. Leur voyage et les contacts avec la compagnie qui les embauche ont grandement été facilités par une entreprise de recrutement de Regina, Prud'homme International. Son dirigeant, Denis Prud'homme, se spécialise justement dans le recrutement de travailleurs étrangers francophones. C'est tellement plus facile. C'est qu'il souligne que dans certains cas, ces travailleurs ont un accès plus facile à un permis de travail dans la province parce qu'Ottawa estime que ces derniers contribuent à développer le fait français hors Québec. Oui, à cause que les réglementations sont moins sévères pour la langue minoritaire du français. Le processus est pas mal plus rapide. Selon lui, l'arrivée de ces travailleurs francophones peut prendre de 8 à 12 semaines, plutôt que jusqu'à 3 ans pour des travailleurs qui ne parlent pas français. Oui. L'Assemblée communautaire francescoise voit d'ailleurs d'un bon œil l'arrivée de cette main-d'œuvre qui peut potentiellement faire grossir les rangs de la communauté. Sauf dans le cas où ces francophones trouvent un travail dans des municipalités où le français est moins présent. Dans ces régions, ils vont travailler en anglais. Il n'y a pas ni école francophone, ni communauté francophone. Mais pour le moment, ces travailleurs ont l'intention de s'impliquer dans la communauté francescoise. Oui, je parle français, j'essaie de m'impliquer. Ben si, ouais, j'espère bien et j'aimerais bien. Et si tout va bien, ça marche bien, pourquoi pas, ouais. Eux qui, jusqu'à récemment, ignoraient l'existence de communautés francophones hors Québec. Pascal Bouchard, Radio-Canada, Saskatoon.